بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. الله. قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. الله الله الله. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك. الله. شيخ جميل. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا ما شاء الله. شيخ جميل. أحسن. حياك الله. قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. الله. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون. ما شاء الله. شيخ جميل. شيخ جميل. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون.
ما شاء الله، أحسنت، لست علي. أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. ما شاء الله شيخ، ما شاء الله، ما شاء الله شيخ جميل. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون. ما شاء الله، ما شاء الله شيخ جميل جميل. أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الله شيخ، ما شاء الله شيخ، حياك الله. الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين الله شيخ. وإذا مرضت فهو يشفين الله والذي يميتني ثم يحيين. ما شاء الله شيخ، ما شاء الله جميل. أحسن أحسن فيك. الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفيني والذي يميتني ثم يحيين. الله شيخ، ما شاء الله شيخ جميل، حياك الله شيخ، وعجبا، أحسن صوتك. الذي خلقني فهو يهديني
والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين الله شيخ. والذي يميتني ثم يحيين الله الله الله. الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفيني والذي يميتني يحيين. الله الله شيخ ما شاء الله شيخ ما شاء الله. حياك الله بارك الله فيك. أحسن شيخ جميل.